احنا مقصرين يعني في الحياة، سواء مع الوالدين أو مع الإخوان صحيح. أو مع الأصدقاء وحتى مع أنفسنا. فبعض القصائد هي للتذكير. يعني أنا اتجاهي للقصائد الاجتماعية للتذكير، يعني صحيح. أشوف نفسي أول المقصرين ومحتاج يعني أني أكون صحيح. أفضل مما أنا عليه حاليا. صح. لكن هي المسألة تذكير الناس. ومسألة الأب، قصيدة الأب تحديدا، حسيت أن دور الأم أصلا كان مهمش. صحيح. قصدي دور الأب كان مهمش. صحيح. وأغلب القصائد تتجه إلى الأم بمعنى الكائن اللطيف الضعيف الحنون. أما الأب يعني يتحمل أعباء الحياة وما حد يعني معطيه حقه. ففكرت أني أكتب قصيدة بين يعني طفل في صغره مع والده الكبير، والطفل هذا لما يكبر يصير شاب ووالده يصير كهل. صحيح. شلون طريقة التعامل في الصغر وفي الكبر. فوفقني الله فيها يعني. هي تعتبر من أكثر المشاهدات يعني لا بالعكس، قصيدة جميلة ودنا نسمع اليوم منك. نسمعها، خلينا نسمعها. قصايد على ذوقك. تبي تسمعينها مرة ثانية؟ اسمعها. يقول بس ما تبكين. لا مرحبا. أكيد. كبرت. ابيك بعد دنياك لا ترخص يبيك، لو يجبرك في شيء نفسك ما تبغاه، كله على خشمي وحاضر ولبيك، ما دامك انت وكل ما فيك يفداه. لا تقول انا وانا، انت وش فيك؟ هذا ابيك اللي من الحق ترعاه، هو اللي يتعب لك، هو اللي مربيك، هو اللي عدك ذخر من هم دنياه. لا تكبر وعقبه تشك في مباديك، وتغريك نفس السوء بلا مبالاه. عليك باللي من محبتك يوصيك، من قبل كان الناس تشري وصاياه. لا سرت في دربك ورجله تباريك، توخر اليسار حدرة تعداه. يومك صغير يسابقك لجل يرضيك، ويشلك من القاع من فوق يمناه. ولا حكى للناس وقف حكاويك، لا تسولف لغيره ولا تقطع حكاه. يومك صغير تهذري بكل ما فيك، ويضحك الحكيك لو جهل كل معناه. ولا حكى للناس وقف حكاويك، لا تسولف لغيره ولا تقطع حكاه. يومك صغير تهذري بكل ما فيك، ويضحك الحكيك لو جهل كل معناه. وإلا جلس ياكل فلا تمد كفيك، قبل يمد المائدة لك اليمناه. يومك صغير تخرب الأكل بيديك، ولا زعل منك ولو كنت تملاه. وإلى نهاك افطعه والصبر يعفيك من ضيقة الدنيا وهم المعاناة. يومك صغير تجيه تبكي ويرضيك، في ذمتك من هو يسوي سوياه. وينشد يتيم الأب والرد يغنيك، لطاحة دموعه علشان طرياه. ما يبغي الدنيا ولا ذي ولا ذيك، وده يشوف بيه ويحب ما طاه. إن قصرت نفسك ترى عاد يمديك، تغانم اللي جاي والماضي انساه. يبيك بعد دنياك لا ترخص يبيك، لو يجبرك في شيء نفسك ما تبغاه. إن كان تبغي جنة الخلد بيديك بره، ويرضى ربك ان حسب رضاه. صح لسانك. صح لسانك.